السلام عليكم ومرحبا بكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نبارطاجي معكم واحد الرشاشة الكاستر والعديد ديال واحد الماركة عالمية جاكوب، غنية عن التعريف الاخوان. اذا نخليكم مع les modèles تشوفوهم، وبطبيعة الحال تشوفوا تا les prix ديالهم. اي واحد احتاج اي حاجة كنكومونديو عليه. وبالنسبة les prix كيف كتشوفوا كاين 10000، كاين 15000 درهم رشاشة، على حسب 6000، 7000، 9000. المهم ماركة originale، كتقدى حاجة مزيانة ولكن كتقدى بثمن شوية زايد. تبارك الله عليكم، أعانكم الله.